Bonsoir tout le monde, ça va, vous allez bien, لاباس عليكم. Donc نبداو la série ديال les vidéos ديالنا sur Instagram. هاد les vidéos l'objectif ديالهم est premièrement on va attaquer la matière économie générale et statistique. درنا un sondage d'abord 2 jours sur le premier cours avec lequel on va commencer. واش نبداو بالمارشي, واش نبداو بالسيركوي ولا les agrégats ولا les autres chapitres. الأغلبية فيكم بغاو يبداو بان cours اللي normalement il nous fait peur un peu اللي هو le cours de la politique économique اللي معروف le programme les instruments de l'intervention étatique. اليوم غادي نشوفوا بالضبط هذا le cours des instruments de l'intervention étatique غنقسموه لثلاثه ديال لي بارتي ولا اربعه ديال لي بارتي. On va voir selon les vidéos. غنبداو اليوم بلا بارتي الاولى ديال le cours ديال la politique économique ولا les instruments de l'intervention étatique. الحاجه الاولى اللي غادي نبداو بها واللي خصنا نعرفوها هو ان هذا le cours من مورا فاش نقصوا الدروس في البروغرام ديال ليكونومي جينيرال اي ستاتيستيك ولا كيكون عليه ما بين 6 حتى ل 8 ديال النقاط. دونك بالنسبه ليا 6 حتى ل 8 نقاط ما خصنيش نضيعها, خصني نحطها عندي وناخذها باش كوم سا نعول على اون تري بون نوت بيان سور في لو بروغرام ديال ليكونومي جينيرال. دونك كيف ما كتشوفوا ليكونومي فاسيل, اون فا كومونسي لا بوليتيك ايكونوميك. دونك لو كور ديال لا بوليتيك ايكونوميك مقسم لثلاثه ديال لي بارتي. La partie الاولى بعدا غنبداو une généralité على شنو هي la politique économique. La partie الثانيه on va voir comment faire une politique économique grâce à des instruments monétaires, يعني انا نعتمدوا على ادوات اللي هي ماليه. ومن بعد غنشوفوا كيفاش كدير الدوله باش كتعتمد على الميزانيه ديالها باش كدير une politique اللي هي budgétaire. دونك نبداو اليوم لا بروميير بارتي اللي هي لا بوليتيك ايكونوميك. ملي كنقولوا لا بوليتيك ايكونوميك سا فو دير بالعربيه السياسه الاقتصاديه. علاش غنقولوا سياسه اقتصاديه وشنو هو الدور ديال هذه السياسه الاقتصاديه؟ كنعرفوا ان في ليكونومي عندنا بزاف ديال لي بروبليم ايكونوميك, مشاكل اقتصاديه. الاول فيهم هي ملي كيرتفعوا الاسعار سا فو دير الانفلاسيون. المشكل الثاني هو ملي كيكون عندنا اون دوموند دومبلوا اكثر من لوفر دومبلوا اللي هو الشوماج. هاد لي دو بروبليم باغ اكزومبل هادو مشاكل الدوله خصها تدخل فاس ان مارشي اللي هو انكابابل غير قادر انه يحل لنا المشكل ديال هاد عدم التوازن سواء في سوق الشغل سواء في سوق المنتوجات والخدمات اللي هو المارشي دو بيان سيرفيس. دونك ملي كنقولوا سياسه اقتصاديه ولا اون بوليتيك ايكونوميك غنعرفوها بجوج ديال الكلمات. لا بوليتيك ايكونوميك هي جوج حوايج, دي زاكسيون اي دي ديسيزيون, يعني ادوات وقرارات اللي كتاخذ هاد الدوله باش كتوصل لاهداف اقتصاديه بالاعتماد على دي انسترومون ولا ادوات يا اما ماليه يا اما ادوات كتبنى على الميزانيه. دونك نبداو اول حاجه بلا ديفينيسيون ديال لا بوليتيك ايكونوميك. كيف ما كتشوفوا هنا سي لونسومبل دو ديسيزيون اي اكسيون prises par l'État en vue de réaliser des objectifs économiques à l'aide de plusieurs instruments. Donc كيف ما كتشوفوا هو اننا ضروري اننا خصنا ناخذوا ونعتمدوا على ادوات باش نحققوا السياسات الاقتصاديه. ملي غنشوفوا لا بوليتيك ايكونوميك غنلقاو ان الدوله يعني ملي كيجلسوا الوزراء بيناتهم وكيبداو يفكروا وكيبداو يقولوا كيفاش غنحلوا هذه المشاكل الاقتصاديه, كيلقاو ان هاد لي دو بروبليم كاين فيهم جوج ديال المشاكل. كاين مشاكل اللي خصنا نحلوها في لو تري كور تيرم, يعني فريمون اون اورجونس, ما يمكنش نتسناو عامين ولا نتسناو 3 سنين ولا 4 سنين. وهاد المشاكل هما اللي كنسميهم لي بروبليم كونجونكتوريل واللي كنديروا لهم اون بوليتيك كونجونكتوريل, سياسه ظرفيه. دونك هاد السياسه الظرفيه هي السياسه اللي كتكون ا كور تيرم في المدى القريب, وعندنا اون بوليتيك وعندنا دي بروبليم اللي ما يمكنش نحلوهم في شهرين ولا في 3 شهور ولا ميم عام, خصنا 5 ans خصنا 10 ans. هادو هما اللي كيتسماو الاهداف البنيويه, وهنا خصنا سياسه بنيويه اللي كتسمى اون بوليتيك ستركتوريل. مزيان كل سياسه الا وكنعرفوها باهداف سا فو دير دي زوبجيكتيف. غنبداو بلي زوبجيكتيف ديال لا بوليتيك كونجونكتوريل. لا بوليتيك كونجونكتوريل عندها 4 ديال الاهداف, يعني الدوله اون اورجونس خصها تحل 4 ديال المشاكل. المشكل الاول هو المشكل ديال لوغمونطاسيون دي بري. كنعرفوا ان الا تزادوا الاسعار بزاف هادشي كيخلي ان القدره الشرائيه كتنقص. دونك الهدف الاول هو لا لوت كونتر لانفلاسيون, نحدوا من التضخم ديال الاسعار. الهدف الثاني هو لا لوت كونتر لو شوماج, اننا نحدوا من البطاله.
الهدف الثالث et ça c'est un objectif très important هو اننا خصنا نتقدموا وباش نتقدموا خصنا نزيدوا في la croissance économique ولا النمو الاقتصادي augmentation de croissance économique نزيدوا هنا économique bien sûr وعندنا un troisième objectif اللي ما نساوش الى les trois الاولين هما des objectifs internes اهداف داخليه عندنا le quatrième objectif هو assurer l'équilibre de la balance commerciale يعني اننا نحافظوا على التوازن ما بين الصادرات وما بين الواردات. الوغ هاد ربعه ديال لي زوبجيكتيف عندنا جوج ديال الحوايج يا اما كنسميوهم دي زوبجيكتيف كونجونكتوريل اهداف كنقولوا ظرفيه ولا كنسميوهم دي زوبجيكتيف ماكرو ايكونوميك. وهنا غنرجعوا لليكزامان ناسيونال. في ليكزامان ناسيونال يقدروا يسولونا يقولوا لنا تو سامبلومون relever du document يا اما ان تكست يا اما ان تابلو 4 اوبجيكتيف دو لا بوليتيك كونجونكتوريل. كنقلب على هاد 4 ديال لي زوبجيكتيف في النص وكنخرجهم. الا قال لك relever et quantifier كتعطيو معاهم لي شيفر. الوغ باش نحققوا هاد لي زوبجيكتيف كونجونكتوريل ولا هاد الاسباب ولا الاهداف الظرفيه الدوله كتعتمد على جوج الحوايجات. يا اما كتعتمد على لا موني ملي كنقولوا لا موني صافي دير الفلوس. هنا الدوله غتمشي سورتو للنظام البنكي لو سيستيم بانكير غتعتمد على لي كريدي غتعتمد على لا موني وهنا غنسميوها اون بوليتيك مونيتير. يا اما الدوله غتعتمد على الميزانيه ديالها ولا لو بودجي ديالها اللي فيه المداخل ديالها لي ريسيت والمصاريف ديالها لي ديبونس وهنا غنهضروا على بحال الانفستيسمون بحال لي زامبو. وفي هذه الحاله غتسمى سياسه مبنيه على الميزانيه ولا بوليتيك بودجيتير. هذه هي لا بوليتيك كونجونكتوريل واللي هي اللي غنديطايوها في هذا لو هذا. بقات لينا لا بوليتيك ستركتوريل ولا السياسه البنيويه اللي الهدف ديالها تو سامبلومون هو اننا نطوروا الاقتصاد ديالنا. كيفاش نطوروا الاقتصاد؟ adapter et améliorer les secteurs économiques. حنا كنعرفوا القطاعات الاقتصاديه الفلاحه الصناعه وقطاع الخدمات هادو كلهم دي سيكتور ايكونوميك ولكن هذه ما غاديش تكون عندنا في هذا الشابيتر غنشوفوها حتى الان شابيتر ابري. دونك هاد لا بوليتيك ستركتوريل غادي نشوفوها في ان شابيتر ابري ولكن اللي غنركزوا عليه بزاف في هاد الدرس هو لا بوليتيك كونجونكتوريل و اكزاكتومون غنشوفوا شنو هي لا بوليتيك مونيتير وشنو هي لا بوليتيك بودجيتير. اللي مهم في لا بارتي الاولى ديال لا بوليتيك ايكونوميك هو اننا نعرفوا كيف ما كنقولوا ان شكون كيدير لا بوليتيك ايكونوميك. لا بوليتيك ايكونوميك كديرها ليطا ولا الدوله. داكشي علاش غنعرفوا شنو هو لو رول ديال ليطا اللي كان شحال هادي وشنو هو لو رول ديال ليطا اللي هو دابا. باش نعرفوا ليفولوسيون ديال لو رول دو ليطا غنشوفوا جوج ديال لي كونسيبت. غادي نفكركم بواحد القضيه سهله بزاف. واش الدوله شحال هادي كانت كتعرف شي انفلاسيون؟ لا. واش الدوله شحال هادي كانت كتعرف شي حاجه سميتها الشوماج؟ لا. واش الدوله شحال هادي كانت كتحسب شي بالانس كوميرسيال ولا كتشوف لي زيكسبورطاسيون ولا لي زامبورطاسيون؟ لا. واش الدوله شحال هادي كانت كتعرف شي كروسونس ايكونوميك؟ لا. ولكن ليطا شحال هادي كانت كدير ثلاثه الحويجات. الحاجه الاولى سورتو اللي شفتوا الافلام المغربيه هو ان الحاكم كان كيصالح ما بين الناس وهذا سيتي ان رول دو جوستيس العداله. لو دوزيام رول هو ان الدوله كانت كتحافظ على السلامه ديال المواطنين ديالها وهذا لو رول كان سميتو لا سيكوريتي. لو ترويزيام رول هو ان الدوله كانت كتدافع على الحدود ديالها كتدافع على الحدود ديالها من الاستعمار بيان سور وكان خصها انها تضم مناطق بزاف الحدود ديالها وهذا سيتي ان رول دو ديفونس. دونك لا جوستيس لا سيكوريتي لا ديفونس هادو ثلاثه ديال الادوار اللي نقدروا نقولوا ادوار دركيه. داكشي علاش الدور ديال ليطا شحال هادي كانت كتسمى ايتا جوندارم. جو دي بيان لي زاني 1800 لي زاني 1900. ولكن دابا لو رول ديال ليطا دار ان ديفلوبمون تري امبورطون ولينا كنهضروا على اون بو دير ليطا مودرن l'État avec des rôles qui sont très développés وهاد les rôles ce sont des rôles économiques et sociaux à la fois يعني ادوار اجتماعيه وادوار اقتصاديه. داكشي علاش الدوله ديال دابا ولات دوله حديثه سكون ابل ايتا بروفيدانس ولو رول ديالها وي دابا ولا لانفلاسيون وي ولا الشوماج وي ولا لا ستابيليتي دو لا كونجونكتور ايكونوميك يعني الحفاظ على الاستقرار ديال الظرفيه الاقتصاديه. هذا هو الفرق ما بين ليطا جوندارم وليطا بروفيدانس. في هذه لابارتي خصنا غير نفهموا مزيان الفرق ما بين هاد لي دو زيتا ونعرفوا الادوار ديالهم بجوج كيف ما شفنا دابا حيت في ليكزامان كتكون اون كيسيون تيوريك
مثلا في داك الكيستيون ا مولتيبل شوا كيقدروا يقولوا لنا يهضروا لنا على ليتا جوندار ولا ليتا بروفيدونس، خصني نكون عارف كنفرق ما بين هاد لي دو نوسيون. الوغ بقات لينا اخر بارتي في لا بارتي الاولى ديال لا بوليتيك ايكونوميك، هما هاد لي 4 اوبجيكتيف كونجونكتوريل. كاين ان ايكونوميست اللي هضر عليهم بربعه، هضر عليهم في ان انسترومون في ان اوتي سميتو لو كاري ماجيك. هاد ليكونوميست سميتو نيكولا كالدور. شنو قال هاد السي كالدور؟ قال هو ان الا بغينا نعرفوا ناخذوا فكره على الوضعيه الاقتصاديه ديال واحد الدوله، خصنا نعرفوا هاد 4 ديال الاهداف ولا هاد لي 4 اوبجيكتيف. شد هو هاد لي 4 اوبجيكتيف ودار لهم لا ريبريزونطاسيون في واحد لو كاري وسماه لو كاري ماجيك. علاش سماه ان كاري ماجيك؟ حيت تو سامبلومون ملي كنقولوا شي حاجه قريبه لا ماجي هي شي حاجه اللي سحريه، يعني الي فريمون لوان دو لا رياليتي، صعيب انها تحقق. علاش سي سي كالدور قال ان صعيب انهم يتحققوا بربعه؟ حيت ما يمكنش شي دوله تهبط لانفلاسيون وتهبط الشوماج وتطلع لا كروسونس ايكونوميك وتقاد ليكيليبر ما بين لي زيكسبورطاسيون وليمبورطاسيون في دقه واحده. سي امبوسيبل. بحال اللي كتقول لي انا بغيت ندير ريجيم، بغيت نضعف وانت كتاكل فوت القياس، دونك كتلقى راسك باغي تاكل بزاف وباغي تضعف وهادو ما كيتلاقاوش. سي لا ميم شوز. يعني ليطا باش نعرفوا لا سيتوياسيون كونجونكتوريل ديالها يسيفي نشوفوا هاد الكاري ماجيك. كيفاش كيتغوبريزونطا هاد الكاري ماجيك؟ الفوق كيكون عندنا لو طو دو كروسونس، معدل النمو الاقتصادي. ديما لو طو دو كروسونس عقلو كيكون الفوق، حيت هو اهم انديكاتور ايكونوميك، اهم مؤشر اقتصادي. حيت دابا الا بغينا نقارنوا ما بين الاقتصاد ديال دوله ودوله اون كومبار سولون لو طو دو كروسونس. دوزيام اوبجيكتيف اللي هو امبورطون واللي كيأثر عليه لو طو دو كروسونس، كل ما كان عندنا نمو اقتصادي طالع كل ما عندنا شوماج قليل. دونك هنا غيكون عندنا لو طو دو شوماج اللي كيكون حتى هو اون بورسونتاج. لو طو دو شوماج قد ما الناس كانوا خدامين بزاف، قد ما كيشريو اكثر، قد ما كيدومونديو اكثر، وهذا الشيء كيأثر لنا على معدل التضخم ولا لو طو دانفلاسيون. و بيان سور قد ما لي بري كيكونوا طالعين قد ما حنا كنصدروا قل وكنستوردوا اكثر، وهذا هو لو سولد كوميرسيال ولا الرصيد التجاري اللي كنحسبوه بالفرق ما بين اكسبورطاسيون والامبورطاسيون. دونك سي لو سولد كوميرسيال اللي هو اكسبورطاسيون موان امبورطاسيون اون بورسونتاج دو بي بي، يعني كنقسموه على البي بي باش كنعرفوا البورسونتاج ديالو. كالدور قال كل ما لو كاري ماجيك كان كبير كل ما لا سيتوياسيون ايكونوميك كتكون بون. يعني هاد لو كاري اللي غيكون نورمالمون بهاد لا بارتي ولا بهاد لا فورم، كل ما كان لو كاري غران كل ما لا سيتوياسيون بون. داكشي علاش في لو طو دو كروسونس خصنا نبقاو غاديين طالعين و او ميم طون لو طو دو كروسونس كيتزاد، حيت هادشي هادي هي السيتوياسيون اللي هي مزيانه. داكشي علاش غنبداو لو زيرو من هنا 1 2 3 و 4. باغ كونطخ في لو طو دو شوماج خص لو طو دو شوماج ماشي يتزاد، خصو ينقص، وباش ينقص ما غنبداوش الزيرو من هنا، غنبداوه من هنا 0 1 2 3 4. لو طو دانفلاسيون بحالو بحال لو طو دو شوماج حتى هو خصو ينقص، والزيرو غنبداو من هنا 1 2 3 4. اما السولد كوميرسيال يقدروا يكونوا لي زيكسبورطاسيون اكثر من لي زامبورطاسيون، ويقدروا يكونوا لي زامبورطاسيون اكثر من لي زيكسبورطاسيون. هذا هو لو كا ديال المغرب. المغرب شحال هادي الواردات ديالنا اكثر من الصادرات ديالنا، ما كنصدروش بزاف حيت ما كنصنعوش بزاف مالوغوزمون. دونك هنا كيكون عندنا لو سولد كوميرسيال اللي مره غيكونوا لي زيكسبورطاسيون اكثر من لي زامبورطاسيون، ومره غيكونوا عندنا لي زامبورطاسيون اكثر من لي زيكسبورطاسيون. داكشي علاش الزيرو غيكون الوسط، هنا 1 2 3 وهنا موان 1 موان 2 و موان 3. دابا في ليكزامان ناسيونال شنو كيعطيونا لي كيسيون اللي كيقدروا يكونوا؟ كيقولوا لي تراسي لو كاري ماجيك. باش نتراسي هذا الكاري ماجيك ردوا معايا البال مزيان، درنا اون ابليكاسيون اللي غنقارنوا فيها المغرب مع تونس. شتي الا ما عمرك تراسيتي الكاري ماجيك غتتبع معايا مزيان بوغ بيان كومبروندر كومون تراسي هذا لو كاري ماجيك. غنبداو بالايكونومي ماروكان، عندها ان طو دو كروسونس ديال 3.5%. غنمشيو لو طو دو كروسونس غنحسبوا 1 2 3 وغادي نديروا واحد لو تري بحال هكا.
المغرب عنده ان طو دو شوماج ديال 1.5%. غنمشيو 1 2 1 ونص غادي تكون هنا وغنديروا واحد لو تري بحال هكا. لو طو دانفلاسيون 3.1%. 0 1 2 3 3.1% تقريبا هنا. لو سولد كوميرسيال ناقص 1.8%. عندنا 0 موان 1.8 سي ان بو بري تقريبا هنا. ملي غيلقاو عندنا لي 4 تري غنليو بيناتهم غيعطيونا لو كاري ماجيك ماروكان وهذا. وغنكتبو هنا اكوتي ماروك. ومن بعد غنمشيو لا تونيزي. لا تونيزي عندها ان طو دو كرواسونس ديال 2%. دونك 2% هنا. عندها 4% في لو طو دو شوماج تقريبا هنا. عندها 1.4% في لو طو دانفلاسيون تقريبا غيكون هنا 1.4. شحال قلنا 1.4 صافي هنا بريسك. وعندها 2.5% في لو سولد كوميرسيال هنا. دونك كتلاحظوا هذه هي لا تونيزي وهذا هو المغرب. كتلاحظوا ان المغرب اكثر من لا تونيزي في لو طو دو كرواسونس وفي لو طو دو شوماج. تونس حسن منا بيان سور elle est mieux l'économie tunisienne est mieux que celle du Maroc فاش في لو سولد كوميرسيال وفي لو طو دانفلاسيون. ضروري ندير هذه المقارنات باش نجاوب على السؤال اللي من مورا هذا اللي هو كومونتي لو كاري ماجيك. دونك باش نكومونتيو لو كاري ماجيك سي تري سامبل. كنبداو نقولوا مع راسنا باش المغرب حسن لا تونيزي حسن في لو طو دو كرواسونس وفي لو طو دو شوماج. باش تونس حسن من المغرب لا تونيزي حسن من المغرب بلو سولد كوميرسيال وبلو طو دانفلاسيون. نقدروا نجيو في الطابلو نديرو كومباريزون. طو دو كرواسونس المغرب حسن. طو دو شوماج كنقارنوا المغرب حسن. ولكن طو دانفلاسيون تونس قل منا حسن. سولد كوميرسيال تونس حسن. دونك هنا المغرب وهنا تونس حسن. باش ندير اون كومباريزون تري سامبل كنجبدوا لي ستيلو ديالنا وكنكتبوا. D'après la comparaison des deux carrés magiques, on peut voir que l'économie marocaine est mieux que l'économie tunisienne en ce qui concerne le taux de croissance et le taux de chômage. Le premier est 4%, 3,5% contre 2%. Et le deuxième, le taux de chômage, est 1,5% contre 4%. D'abord, on a les chiffres. Par contre, l'économie tunisienne est mieux que l'économie marocaine en ce qui concerne le taux d'inflation. 3,1%, en fait 1,4% contre 3,1%. Et en ce qui concerne le solde commercial, 2,5% contre moins 1,8% en ce qui concerne le Maroc. يعني حنا في لو كومونتير سنوصفوا داكشي اللي كاين باش نقارنوا ما بين ليكونومي تونيزيان وليكونومي ماروكان. دونك سالينا لا بارتي الاولى ديال لو كور ديال لا بوليتيك ايكونوميك اللي شفنا فيها نعاودوا لا ديفينيسيون لي تيب دو بوليتيك ايكونوميك l'évolution ديال لو رول دو ليتا ولا ريبريزونطاسيون ولو كومونتير ديال لو كاري ماجيك. خذوا السيلوات ديالكم عاودوا هاد لا بارتي ونتلاقاو في اللايف. ايكونومي فاسيل.